بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وعليه ونيب. قبل ما أبدأ في الفيديو أحب أشكر أحبابي المتابعين اللي دايما بيعملوا إعجاب على الفيديوهات ودايما بيكتبوا كلام حلو كتير، كلام طيب. ربنا يبارك لكم يا رب. زي ما انتم بتحبوني أنا بحبكم كتير. دي قناتكم. اي حاجة باذن الله تطلبوها بس يكتبوا في التعليقات، سواء شغل ديكورات باذن الله نعمل لكم ليها فيديوهات، او مثلا وليكن اي شيء خاص بالدهانات باذن الله احنا ننفذها لكم. وبنبدا نعلم الحائط اللي موجود معانا زي ما انا كده شغال، واللي انا معايا ده ميزان ميه، ده ميزان مياه. ليه دايما انا بنصح بيه؟ عشان خاطر يعمل الخط مستقيم تمام 12 سنتيمتر العلام. وبعد كده ببدا ان انا الخطوط اللي بالطول ابدا ان انا اوزعها في الجدار اللي موجود معايا، عشان خاطر يبدا يخطط لي الواح خشبيه. والقلم اللي معايا ده قلم دوكو، ببدا ان انا اخطط بيه. واللي انا هعمله دلوقتي ده يعتبر ده دهان اللي انا هشتغل عليه ثمرة الخشب. تمام. ده هيتكون من مثلا نصف كيلو، هنقول مثلا بالنسبة مثلا وليكن نصف كيلو مثلا هنقول اصفر جملي، وبقى اصفر جملي لامع، وبعد كده نصف كيلو بني مطفي، هنضيفهم على بعض هيعملوا معايا لون عسلي. تمام. نصف لامع، نصف لامع زيت، دي كلها دهانات زيتية. وببدأ ان انا اخفه بايه؟ ما ينفعش ان انا اخفه ببنزين، بنزين هينشف معايا بسرعه ومش هعرف اشتغل بالثمره زي ما انا عايز. طب هخفه بايه؟ هخفه بنفط، هخفه باي مخفف مناسب لشغل الزيت يكون بطيء الجفاف. كده ان شاء الله احنا متفقين. تمام. ببدأ ان انا اشتغل شريحة شريحة. ما ينفعش ان انا اشتغل في الجدار بالكامل عشان برضو خاطر ممكن ينشف معايا بسرعة. طبعا عشان ما ننساش الارضية اللي معايا دهان لاكيه. طبعا انا اشتغلت على ارضيه لون فانيلا لاتيه، متواجد في القناه اللون ده اللي يحب يشوفه ازاي تركيبه. وممكن يتعمل على لون بيج او اي لون فاتح، اهم حاجه تكون الدرجه فاتحه. ببدا ان انا اشتغل عليها بنفس الطريقه دي. تمام. طبعا دي استكمالا لسلسله الفيديوهات اللي احنا باذن الله بنعملها. تمام. لشغل الاخشاب على الحوائط. طبعا موجود في القناة كده اكتر من فيديو، كل طريقة مختلفة عن التانية. لبرضو اخواننا المتابعين اللي لسه اول مرة تشوف القناة، برضو ما تنساش تاخد لفة كده وجولة في القناة. هتلاقي في حاجات كتير هتعجبك، سواء في الحوائط او على الاخشاب. يعني في ثمرات برضو على الاخشاب ما شاء الله باذن الله جميلة جدا. تمام. برضو واحنا شغالين كنا عايزين نعمل ايه؟ كنا عايزين نعمل اللوحة كلها اتجاه واحد كده، منتظمة في الثمرة. ولكن لما فكرنا كده قلنا الله، طب احنا لو عملنا مثلا كل لوح لوحده، كل شريحة لوحدها منفصلة عن التانية بطريقة مختلفة في الشكل، بإذن الله هتكون أكثر واقعية شوية، عشان تبان فعلا إن دي ألواح خشبية موجودة زي ما احنا كده شغالين بالظبط. طبعا يعني احباب المتابعين اللي موجودين معانا وعارفين اللي انا شغال بيها دي، طبعا دي استيكة برضه عشان نشرح لاخواننا برضه اللي لسه اول مرة يشوفوا الفيديوهات. دي يا جماعة استيكة بتاعة القلم الرصاص، ممحات القلم الرصاص، بنجيبها ونبدأ نشتغل بيها بالطريقة دي. ممكن نشتغل بكاوتش التجزيع ولكن مش هتدينا نفس التأثير، يعني برضه عشان نكون واضحين في المعلومة. تمام. لو في اي حاجة مش واضحة، تمام، او في اي مثلا اي حاجة معينة حضراتكم عايزين تسألوا عليها، برضو نشوف في التعليقات عشان خاطر نقدر نوضحها اكتر. زي ما احنا شايفين كل لوح خشبي او كل شريحة معانا شكلها في رسمة الثمرة مختلفة عن التانية. طيب دلوقتي بقى في سر خطير لازم ناخد بالنا منه. احنا كده خلاص رسمنا العروق والثمرة وبدأت تبان معانا. عشان تكون اكثر واقعية اكتر،
وتبقى احلى في الشغل. احنا كده هنغبرها، هنجيب دهان اصفر دوكو مضاف اليه قليل من اللون الاسود عشان خاطر يدينا لون كده قريب من اللون الكموني، وهنبدا نغبر الشغل اللي معانا كله. الشغل اللي معانا لما بيتغبر يعني احنا كده هنتعامل بقى مع الشغل على اساس انه خشب، بيبان اكثر واقعيه، بيحصل عمليه انسجام ما بين الخطوط والثمره وما بين الحائط اللي موجود معانا، وتبدا تبان معانا اكتر وتبدا تحلو معانا زي ما هي واضح كده بالظبط. بالمناسبه انا رشيد دوكو ممكن نرشه بسيلر مثلا سرفسر، كل ما كان له مسمياته، مضاف اليه الالوان اللي احنا ذكرناها. لو هترش بدوكو، طبعا الدوكو الاسم بتاعه هو دهان ناري، هو دهان سليلوز، وهو طلاء مستخدم في السيارات. تمام. لان طبعا اسم الدوكو في بعض احبابنا المتابعين قالوا احنا ما نعرفش مثلا الدوكو عندنا مش اسمه كده، لا هو اسمه دهان سليلوز معروف في كل الدول. تمام. لما نيجي نرش برضه عشان ما ننساش بالدوكو، بنرش خفيف عشان الشغل ما يطمسش معانا، على خفيف، ونبدأ نرش عشان برضه نرش وش واتنين وتلاتة لغاية ما يظبط معانا ونحس ان ده الشغل اللي احنا محتاجينه. طيب احنا دلوقتي بقى ايه؟ زي ما احنا شفنا في 3 الوان. طب ال3 الوان دول هيجوا ازاي؟ باذن الله حاجه بسيطه وسهله. وزي ما احنا قلنا في بدايه التغبير ان السر دايما في التغبير. هيبقى عباره عن ايه؟ هنجيب لون بني، برضه بني دوكو، ونبدا نغبر على خفيف. هنبدا ناخد شرائح معانا كده ايه خشبيه، نبدا ناخد بعض الالواح الخشبيه وهنبدا اننا نغبرها تغبير بسيط عشان يبان معانا ان في بعض الالواح لون اصفر، وبعض الاصفر جملي مثلا، بعض الالواح لون بني، بعض الالواح لون نبيتي. طب بالنسبه للتقسيم اللي معانا هيبقى نظامي برضو عشان خاطر اللي يحب يعمله او عايز ياخد فكره عنه. التقسيم لو قسمتها بانتظام ان شاء الله هتطلع كويسه، شبه منتظمه هتطلع كويسه، حتى لو قسمتها عشوائي ان شاء الله هتبقى كويسه. اهم حاجه يعني الثمره تطلع تمام، التغبير يكون كويس معانا. طبعا في حاجه برضو معلومه مهمه، الورنيش في النهايه احنا هندي ورنيش، الورنيش بيفتح درجه التغبير بعد ما بيخلص. حاجه كمان بسيطه يعني برضو نعمل حسابنا واحنا بنغبر ان التغبير هيفتح كمان معانا حاجه بسيطه زي ما انا شغال كده، برضو هنشوف باذن الله. طيب دلوقتي انا بعد ما خلصت هندخل في لون تاني اللي هو لون نبيتي. لون نبيتي ده برضو لون بني مضاف اليه قليل من اللون الاسود، حاجه بسيطه، وهبدا اغبر كده ايه تغبير بسيط برضو في بعض الالواح اللي معايا. طبعا برضو عشان خاطر تكون كل شيء واضح، في ترجمه باللغه العربيه الفصحى وفي ترجمه للغات اخرى. برضو تضغط على فوق كده في الفيديو من فوق على ايدك الشمال كده هتلاقي فيه سي حرفين سي، تضغط عليه هتلاقي فيه ترجمة باللغة العربية ولغات أخرى بإذن الله. عشان خاطر برضو إيه أحباب المتابعين أحيانا ممكن ما يفهمش اللغة اللي أنا بتكلم بيها، اللهجة المصرية ممكن ما تكونش مفهومة أوي، فإن شاء الله هيقدر يفهمها عن طريق الترجمة. طب الشغل كده ما شاء الله ظهر وبدأ يبان معانا والوانه بدأت توضح. طب احنا عايزين نظهر الشغل اكتر، نخليه فيه شوية بعد كده معانا. هنعمل ايه؟ هنبدأ ناخد الخط اللي فوق فقط، يعني احنا هنبدأ نشد تيب فوق الخط عشان ناخد الخط اللي فوق فقط، وهنبدأ نرش رش خفيف ابيض. اهم حاجة الابيض بالذات يكون خفيف، ممكن تقيل نسبة بسيطة من فوق، وبعد كده رشة خفيفة داخل الشغل كده من جوه، يعني داخل الشرائح اللي معانا او الالواح اللي موجوده معانا. واهم حاجه الابيض بالذات يكون خفيف. ورش الدوكو عموما وانا برش يكون خفيف عشان الشغل ما يتمصش معايا، حاجه كده ايه بسيطه واخفه كويس. يعني ممكن في التخفيف يكون مثلا ان النسبه الضعف عادي مفيهاش اي مشاكل خالص.
طيب كده برضو في خطوة برضو مهمة عايزين نشوفها، يعني ما ايه، لسه الفيديو ما خلصش يعني. هنبدأ ايه نعمل لون كمان، يعني ده كده في لون كمان هنعمله. تمام، اللون ده هيكون اسفل الخط اللي تحت اللوح. الخط اللي تحت اللوح ده هيبقى ايه، هيبقى لون اسود كده برضه. زي ما عملنا رشينا الابيض هنبدأ نرش الاسود بنفس الطريقة، وهيبان ان شاء الله بعد ما نشد التيب او اللزاق. الاسود لو زاد شوية كده نسبة بسيطة على الابيض عادي، يعني الابيض يكون اقل شوية والاسود يزيد شوية، عادي خالص. تمام، بعد ما بيتشال كده ما شاء الله بدأ يظهر معانا، ولكن هيظهر اكتر كمان لما ياخد ورنيش برضو، يعني عايزين نتابع مع بعض. كده ما شاء الله بدأت توضح اكنها كده خشب، قطعة خشبية كده، ايه، ألواح خشبية محطوطة على الحائط. طيب اللي معاه ده ورنيش ملمع مائي. تمام، ده ورنيش زيتي بنبدأ نجيبه ونبدأ نشتغل بيه عشان خاطر يظهر الحيطة معانا. طبعا اللي موجود مطفي لما بياخد ورنيش بيحلو اكتر ويبدأ يظهر معانا. ممكن بقى يتعمل نصف لامع، ممكن برضو يتعمل مطفي عادي ايه براحتنا، طبعا دي كلها بتبقى أذواق. وزي ما احنا شايفين الثمرة بتبدأ تبان معانا اكتر. لو اول مرة تشوف الفيديوهات وحابب بقى تشوف محتوى الدهانات، تمام، وعايز تاخد افكار باذن الله عنها وكده وشغل عنه، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل اعجاب علشان خاطر يوصل لك كل جديد. وما تنساش تعمل شير ولايك للفيديو. كده الشغل بسم الله ما شاء الله بعد ما بيكمل وبعد ما بيخلص بيبقى ما شاء الله جميل جدا، بيبقى حلو. ونشوفكم بإذن الله في فيديو جديد على خير. أخوكم بهاء الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.